الجفيه من ابوي. خير وبركة، اول حرامي عندنا هنا على شط العرب. الحمد لله. ما تستحي بايام شهر فضيلة؟ ما عندي شو اسوي له. لا تبو. يعني هاي قبل. بيها بيتي. خابرني والله شو. صدق والله؟ والله ذا. خابره. شو؟ زين افتح قول له انه انت بلقاء يروح يحكي عليك. الو ابوي. ابوي انا بلقاء. انا بلقاء. ابوي تقدر تفتح كاميرا حتى نت ما عندي. قول له شفيتك. ابوي شفيتك وين البيضة؟ يقول وين ادري فيه؟ يقول له هسه نجيب لك اياها. ابوي هسه بس ارجع. ارجع لك الشفيه. ارجع لك الشفيه ولا اعطيه؟ بايق اشياء اثنين من ابوه. ابوي اكمل وارجع. يا عمري ابوه يدق علي.